بسم الله الرحمن الرحيم. نعم الله يا هادي الله نعم يا سلام ادخلوا الجنة نعم ادخلوا الجنة أحسنت ادخلوا ما شاء الله نعم هذه شهادة يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ أعد نعم يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الله هي كده مو استاذ رضوان؟ ايوه اي والله عجيبة. الله هي نعم عجيبة الله هو ده سلام سلم يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الله ما شاء الله الذين آمنوا بآياتنا
الله الله ادخلوا الجنة نعم ادخلوا الجنة ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. نعم الله يا سلام سلم. يطاف